بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي، أرحب بكم في هذا الدرس الجديد الذي سوف نرى فيه بعض المهن في اللغة الفرنسية. لي ميتيي هي المهن في اللغة الفرنسية. لكن قبل ذلك أحبائي، لا تنسوا أولا الاشتراك في قناتي، ثم الضغط على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم إن أعجبكم. إذن على بركة الله نبدأ مع أول مهنة، وهي مهنة الإطفائي. un pompier هو الذي يقوم بإطفاء الحريق. وبالنسبة للمهنة الثانية، وتلاحظون هنا لدينا المحامي أو المحامية، un avocat، une avocate. إذا كان مؤنث نقول une avocate، وهو الذي يدافع عن المظلوم في المحكمة، المحامي. الأستاذ un professeur، أستاذ. عندنا طبيب، un médecin ou bien أو un docteur، نفس الشيء يقال له un médecin ou bien un docteur، وهو الطبيب. هنا حلاق أو حلاقة. إذن هنا في الصورة une coiffeuse. إذا كان مذكرا نقول un coiffeur. ثم لدينا un mécanicien. هو الميكانيكي، أي الشخص الذي يقوم بإصلاح السيارات والعربات إلى آخره. إذن une hôtesse de l'air، وهي مضيفة الطيران، وهي التي تسهر على راحة الأشخاص أثناء الرحلات في الطائرة. إذن ننتقل إلى الممرض. إذا كان مؤنث نقول ممرضة. un infirmier، إذا كان مؤنث نقول une infirmière. إذن مهنة أخرى un maçon هو البناء، بناء الذي يقوم ببناء المنازل والعمارات إلى آخره. هنا لدينا un ou bien une vétérinaire، وهو البيطري أو البيطرية، والذي يقوم بمعالجة أمراض الحيوانات. un acteur، une actrice، ممثل أو ممثلة، والذي يقوم بلعب أدوار في المسلسلات أو الأفلام. لدينا هنا الصورة للممثلة الشهيرة أنجلينا جولي، التي اشتهرت بنصرتها للفقراء. إذن un cuisinier، une cuisinière، un cuisinier والطباخ. une cuisinière هي الطباخة.
إذن ننتقل هنا إلى les métiers au féminin أي المهن في المؤنث. إذن المهن التي تنتهي بأر فإنها في المؤنث تصبح في آخرها عوض أر أز. جميع هذه الكلمات إلا sauf professeur. professeur بالنسبة للبروفيسور فإنها يجوز وجهان، يا إما أن نقول une professeur ونتركها هكذا، أو une professeur و في الأخير. ثم ننتقل إلى ين، الكلمات التي تنتهي ب ين مثل pharmacien فإنها تصبح ين. pharmacien pharmacienne. pharmacien الذي يشتغل بالصيدلية. ثم المهن التي تنتهي ب ي فهي بطبيعة الحال تصبح يير في المؤنث. un infirmier une infirmière. إذا ننتقل إلى الأمثلة. مثلا لدينا mécanicien. mécanicien هو ميكانيكي. لدينا في الأخير كلمة سيان، إذن ستصبح ميكانيسيين ين هكذا. ثم coiffeur serveur في الأخير لدينا رأينا في القاعدة أنها ستصبح أوز. إذن ستصبح coiffeuse serveuse قلنا ما عدا professeur. ثم أسماء المهن التي تنتهي بي مثل infirmier ou bien cuisinier فإنها تأخذ أو في الأخير فتصبح infirmière ou bien cuisinière. infirmière cuisinière. ثم لدينا médecin وهو الطبيب فيصبح تبقى médecin. professeur نفس تبقى professeur. وهناك بعض الحالات نضيف له أو في التغييرات التي حدثت في اللغة الفرنسية في هذه الآونة الأخيرة. ثم فيترينير فهي كذلك لا تتغير تبقى فيترينير. إذن هذه الكلمات لا تتغير. ماسون هي كذلك تبقى ماسون. إذن l'infirmière l'infirmier et l'infirmière travaillent dans un hôpital. إذن أين يشتغل الممرض والممرضة؟ يشتغلون travaillent dans un hôpital. إذن الممرض والممرضة يعملان في المستشفى un hôpital. le maçon travaille dans un chantier. le maçon قلنا هو البناء. إذن البناء يعمل في موقع البناء. يعمل في موقع البناء أي يمكن أن يكون منزلا، يمكن أن يكون عمارة، يمكن أن يكون مرفقا إلى آخره. إذن لدينا هنا كلينيك فيتيرينير. كلينيك فيتيرينير إذن بطبيعة الحال le vétérinaire travaille dans une clinique vétérinaire. إذن الفيتيرينير هو البيطري يعمل في مصحة بيطرية. إذن le professeur الأستاذ travaille dans une école. إذن الأستاذ يعمل في المدرسة. le professeur travaille dans une école. أما بالنسبة للطبيب le médecin travaille dans un cabinet médical. le coiffeur ou la coiffeuse travaille dans un salon de coiffure. إذا الحلاق والحلاقة يشتغلون في صالون للحلاقة. le mécanicien الميكانيكي ou la mécanicienne travaille dans un garage. إذا يشتغلون في المرآب. إذا l'hôtesse de l'air travaille dans un avion.
بطبيعة الحال مضيفة الطيران فإنها تشتغل في الطائرة. L'acteur ou l'actrice travaille dans un studio. إذن بالنسبة للممثل والممثلة فإنهم يشتغلون في استوديو، ليس فقط الممثلين والممثلات بل كل من لديه علاقة بالسينما مثل المخرج ومهندس الصوت والمنتج إلى آخره. إذن le cuisinier ou la cuisinière travaille dans un restaurant. Le cuisinier هو طباخ أو طباخة يشتغل في مطعم.